السلام عليكم، شلونكم بنات؟ عساكم بخير إن شاء الله يا ربي. الله يعود عليكم بالصحة والعافية. اليوم سويت لكم سمبوسة، بس يا ويلي شلون سمبوسة تجنن. السمبوسة سهلة وتسوونها للسحور، تسوونها إن شاء الله بفطر. همينة تقدرون بالعشاء ريوق ويا الطماطة المقلية اللاجعة، بس خفيفة ومقرمشة، والحشوة مالتها فد شي. يعني ياهو ياكل من عنده من هاي السمبوسة يعني يتعجب عليها، يقولون شنو حاطة بيها، عبالهم حاطة بيها لحم من قد ما طعمها طيب. يعني ما احكي لكم انا يعني، وانما هاي انا تجربتي، يعني انا مسويتها دائما اسويها، يطلبوها مني واسويها بالبيت. لا تسوي لنا من غير سمبوسة، هاي اطيب من اللحم. وهم سويت لكم نفس الوقت شو اسمه التمرية يسمونها الشعثة، احنا نسميها، احنا يعني هن قبل وهاي وانا نسميها يعني الشعثة نسميها. اذا عندكم تسمية ثانية انتو هم سموها. هاي ويا اللبن وقت الفطور خلوها بقوطية نايلون او شي، وطلعوا من عندها ويا الفطور. طبعا الشعثة كلش سهلة طريقتها، اخليه خاشقتين زيت او دهن، ملعقة دهن، اذا دهن ملعقة، واذا زيت ملعقتين، وخلوا وياها كوب طحين. تبدون تسهسهون الطحين ويا الزيت الى ان يمتص الطحين كله. بعدين عندكم تمر عادي، تمر عادي يعني ما مفلس ولا مطلع من عنده النوى ولا ابد. هو هذا التمر ابدي اخلطه ويا الطحين، واضيف وياه شويه دارسين اللي هي قرفه وسمسم، من هاد دارسين ما طلع يعني ويا يعني عندكم شويه دارسين، قليل من الدارسين اذا تحبوه، اذا ما تحبوه لا تخلونه. سمسم، طبعا السمسم هم مسهسه، يعني قصدي يسهسه نسميه. هسه هنا اجيبه وافرغه بعد ما يصير لين على نار هادئه كلش، كلش نار هادئه، اخليه على نار هادئه يكون ما يحترق، اقلب تقليب مستمر. واذا عندكم هيك تهرسونه بهاي الهراسه يعني بهذا او بالملعقه الخشبيه، اذا قوي هرسوه هيك بالهراس، بس النار ناصيه يعني شلون لمبه. ويا قلاص اللبن فالشي يجنن. جربوها، احنا نسميها اهل البصره شعثه قبل، بعد ما ادري يعني هي تسميات ما اعرف شو تسموها انتو. وحطيت عليها جوز اللي عنده، مو مشكلة، جوز من هذا العادي، جوز عين الجمل أو جوز مبروش اللي تحبونه تخلونه، ما تطيب لكم أنفس، مثل ما نقول اللي يعجبكم. ماكو ما لازم، كافي بس السمسم، ماكو هم السمسم، بس الدارسين والطحين، أصلا بس الطحين والدهن هي كلش طيبة، بس هاي إضافات. هسه أجي أسوي السمبوسة. السمبوسة كلها خضار، كلها خضار، والحمس ماله قليل قليل، يعني شوية أقلب البصل تقليبتين ثلاثة، أقلب هذا يعني ما أحمسه حمس، يعني كلها ما تطول العملية مالت الحمس عندي، كلها في أقل من 10 دقايق. أقلب البصل هالشكل طبعا هناك عندي عدس خالة، أنا خالة القدر مفتوح حتى لا ينهرس كلش، ولو هنا انهرس هالمرة عندي كلش، ما أعرف نسيته أو شي. هو المفروض ما ينهرس كلش، يعني تبقى حبة بحبتها، بس مو تقرط يعني مستوية، بس حبة بحبتها، يعني ما يصير عجين مثل مالت الشوربة. بس مو مشكلة يعني، هو بعدين إذا صار عندكم هيك شي خلوه شلون مثل ما ناخذ منه يعني يسكر أو يعني يتبخر بعدين. أنا حطيت طبعا هنا الفلفل الأسود، وتخلون الفلفل الحار، وخليت البهارات، وخليت كل الخضروات، يعني تخلين الجزر تقلبيه تقليبتين ثلاثة، تخلين الكرفس تقليبتين ثلاثة، الكراث إذا عندك مكان الكرفس مو مشكلة، بوتيتا مبروشة، أيضا جزر مبروش، كل شي بارشته بارشته. طبعا كل شي بوتيتايات 2، جزرايات 2 كبار، بصل راسين، من كل شي اخذي 2 2، متوسط من كل شي متوسط، أو من إذا كان البصل متوسط
فإذا من كل شيء متوسط متوسط. إذا كان البصل كبير يعني تقريبا بمقادير متساوية، جزر وبتيتا مبروشة وبصل و... وكرفس أو كراث. الكراث والكرفس تردين تخلطينه، أو بصل أخضر وكرفس، بس مو هواي. بصل الأخضر العروق مالته لا تخلون من عنده هواي لأن يصير مر. إذا صار عندكم مثلا كرفس قليل وريت تخلطين وياه بصل أخضر فخليه قليل. فطبعا هاي طريقة القص. أول ما أقص الدوائر، يعني حافة الدوائر مو هي دائرة، أقص الدائرة من هنا يعني شو مثل ما سويتها لكم، يعني حواف الدوائر. أول مرة بالطول على الطول، والطول بالجهة الثانية، وأقص بعدين هالشكل يصير عندي القطع، يعني تقدرين ما مقطعة ولا شي. وهاي بقت الأخيرة هم راح أقصها نصين. واللف مالت السمبوسة بعد حسب القطع تختلف. هسه عندي القطع العريضة ألفنها لفة، يعني أخلي الحشوة على العرض وألفنها. طبعا واحدة لفيتها وخيتها بالفريز، وكل ما هذا نطلعها وشوفوا سمعوا القرمشة مالتها، وشوفوا الحشوة، بحيث أنا ما أخليه يعني لفات هواي، أخليها على الجهة العريضة مو على الجهة الضعيفة حتى تصير لف هواي وتصير من جوا يعني معجنة أو شي أو ما تستوي. لا، شوفوها شلون خفيفة خفيفة كلش رقيقة. أخذها على الجهة العريضة، ألفنها لف عادي، يعني أي واحد يقدر يلف مثلها. تقدري تلفيها لفة السمبوسة أو تلفيها، أنا لفيتها هالشكل لفة البورق. بس فد طعام كلش طيب، والحشوة مالتها لحم تاكلين وأطيب من اللحم. والعدس خليته مثل ما شفتوا، خليت العدس وخليته يسكر كله يتهدر بحيث ينشف على نار هادئة في الدقيقتين 3. بس حاولوا انتو لا تخلون العدس يستوي ينهرس مثل انا هسه هالمرة انهرس عندي شوية على ما داريته وعلى ما هذا. فانتو لا تتعبون نفسكم، خلوه يعني مستوي بحيث تخلوا له ماي يعني قليل وعلى نار هادئة كلش قليل. هاي طريقة اللف، يعني بهالطريقة ترديها مثل السمبوسة وترديها يعني طويلة. بعدين تقلينها، قليها شوية دهن يكون متوسط، أو تردين يعني غزير كلش لا ما يطلع فوق السمبوسة. أنا ما أخليه يعني يكون حد وحد ويا السمبوسة. هاي سويت كمية كبيرة، 3 طبقات صارت هن يعني كيسين، كل كيس بيه 3 خبزات وكبار كلش. فهاي الكمية كلها اللي هي مالت الحشوة. وهاي طلعت عندي، شوفوها السمبوسة خفيفة والحشوة مالتها حلوة، أحلى من اللحم وأحلى وأطيب وأطيب. والقرمشة مالتها سمعوا القرمشة طبعا بحيث من قد ما خفيفة يعني بطنها رأسا يطلع لي بداخلها. طبعا حارة هنا، حارة شلون الحشوة مالتها جربوها. وبنات المقاطع اللي جاية اسويها هم جاي اتعب انا عليها، تعرفون تصوير، ولو انا بامكاناتي المحدودة امكانياتي المحدودة، لا لكم عندي كاميرات ولا استوديوهات ولا احد يصورني ولا احد شي، بس مجرد اريد ننقل المعلومة ونشارك اكلاتنا، يعني شغلات هم حلوة وترفيهية. ف يعني هم بس بيها انتاج وبيها غيره وغيرها على قد الحال مثل ما نقول. فدعمونا بلايك وتعليق حلو، وشاركوا المقطع وشجعونا بتعليقاتكم، وإن شاء الله تستفادون من هواي شغلات. عندي فيديوهات كلش هواي. صح بداية القناة كانت يعني بدايتها صح سوينا أكل وتعبنا وطبخنا، بس كانت المونتاج بعدين ما نعرف يعني شلون طريقتها وهاي. بس الحمد لله يعني شوية شوية هي مجرد انه نقضي وقت وياكم ونفيد نفيد بهاي الطبخات. تعجب جوز تعجبكم، جوز اكو بنات توهم مبتدئين بعد حسب الامكانيات. يعني مثلا يعني طبخ عادي وعادي نسوي يعني شغلات هم، يعني مثلا كيك مسوية كل شي مسوية بالقناة. لو ترجعون على الفيديوهات تشوفون
وأي سؤال وأي استفسار يجوز قبل الفيديوهات ما واضحة، عادي كتبوا لي وأنا أقول لكم. مثلا يعني شوفون فيديوهات السابقة القديمة يجوز ما واضحة مثلا الكتابة أو شيء، عادي أنا يعني أجاوبكم على أي استفسار. وفي أمان الله ومع السلامة، والله يتقبل منكم الطاعات.